سلام الله عليكم احبتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. هذا الفيديو حبيت نديرو review على منتجات فينوس اللي هي منتجات بلادنا، صنع جزائري. ونبداو على بركة الله بهذا الشامبوان هذا فينوس. انا عجبني لانه خاص بالشعر الجاف والخشن، عجبني وزدت درت معاه l'après تاعو اللي هو البلسم. عجبني لشعري لانه شعري انا خشن. الشامبوان نهار الاول شيحو، mais كي درت البلسم ça va. نجيو هذا غسول لليدين تاع الفرامبواز، فيه رائحة تهبل وما يشيحش اليدين، هذا ثاني مليح. راني خلصته تقريبا. نجيو للشامبوان هذا تاع بزيت الزيتون والليمون، هذا ثاني تاع الشعر الجاف، عجبني mais ماشي بزاف، عادي يغسل الشعر عادي، يعني ماشي ما عندوش نتيجة مليحة. هذا المنتوج ما زال ما جربتوش، نجربه في المستقبل ان شاء الله. نجيب دركا la gamme تاع les gels douche. les gels douche هذو كاين في الحقيقة هي gamme كبيرة خلاص، فيها كل شيء. كاين هذا النوع وحده اللي هو هلم الاستحمام gel douche يتسمى كريمي، وكاين هذو اللي كلي عبارة عن gommage. نبداو بهذا، انا ها هو اللي راني نستعمل فيه وقريب يخلص، ما بقاش فيه بزاف. مليح وريحته يعني ما تدومش بزاف، mais بعد الدوش تبقى الريحة وبزاف مليح. وهذا تاع الازهار، هذا ثاني مليح، mais جربته مرة برك ماشي بزاف، مازال ما عطيتوش حقه. كي نعطيلو حقه ان شاء الله نقدر نحكي عليه. نرجعوا دركا لهذو، فيه les points اللي هو عبارة عن gommage تاع الجسم، هلام الاستحمام، عفوا هلام الاستحمام، عبارة عن هاد الحبيبات اللي هما زعما يقوموا الجسم. ريحته جاتني قوية بزاف، هاد التشكيلة تاع الفواكه بمستخلص الفواكه ومسحوق البندق، جاتني تشكيله قوية بزاف. mais هذا تاع الكيوي مليح هايل. واللي بقى ثاني اللي هو هذا تاع الارغون، هذا عجبني تاع الارغون، هذا هو اللي راني نستعمل به. وان شاء الله يا ربي يكون عجبكم هذا الفيديو، وما تنساوش like البنات والاشتراك اللي مازال ما اشتركتش، وشكرا. وكش ما كان اسئلة كتبوا لي تحت.